فالتو کی ویڈیو، بے فضول ویڈیو تو آپ بہت دیکھتے ہو، لیکن جس سے اسلام اور مسلمانوں کو فائدہ ہو اسے آپ نہیں دیکھتے۔ میرے پیارے دوستوں، یہ درود اکبر ہے، جو لوگ اس عمل کو کرتے ہیں انہیں فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور آپ کو نامہ اعمال میں نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں۔ آپ کے گھر میں بھی برکت ہوگی، کاروبار میں بھی برکت ہوگی، جادو دشمن غریبی ختم ہو جائے گی، اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت آپ کے دلوں میں پیدا ہو جائے گی۔ یہ آپ لوگ عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ 100% آپ کو فائدہ ملے گا۔ کب ملے گا؟ فجر کی نماز کے بعد اپنے گھروں میں، دکان میں، کاروبار کی جگہ پر سنیے گا اس درود اکبر کو، انشاءاللہ آپ کے قدم کامیابی بہت جلد چومنے لگے گی۔ میرے پیارے دوستوں، یہ فالتوئی عمل نہیں ہے، بہت ہی زیادہ پاورفل عمل لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ یہ عمل کوئی عمل ایسا نہیں جو اس عمل کو ٹکر دے سکے۔ میرے پیارے دوستوں، بہت پاورفل عمل ہے۔ آپ لوگوں کو کچھ نہیں کرنا ہے، صرف فجر کی نماز سب سے پہلے ادا کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا دوستوں، جب تک آپ نماز ادا نہیں کرو گے، آپ دنیا کا کوئی سا بھی عمل کر لیجئے گا، آپ کا سب بیکار ہے۔ کوئی عمل آپ کا کامیاب نہیں ہوگا جب تک آپ نماز نہیں پڑھیں گے۔ میرے مسلمان بھائیوں، آپ لوگوں کو چاہیے نماز کے بعد ہی عمل، کوئی سا بھی اگر عمل کریں گے تو نماز کے بعد ہی کریں۔ میرے پیارے دوستوں، یہ عمل نماز کے بغیر بیکار ہیں۔ آپ لوگوں کو چاہیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ روزانہ میں آپ لوگوں کو عمل دے سکوں، آپ کا عمل پوری طرح کمپلیٹ کرا سکوں، پورا آپ لوگوں کو اس کا فائدہ دے سکوں۔ تو پیارے دوستوں، امید کروں گا آپ کو پسند آئی ہوگی، اور زیادہ سے زیادہ سنیے گا، جتنا ٹائم ملے اتنا سنیے گا، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ چلیے آپ سنتے ہیں درود اکبر۔ جس مقصد کے لیے سنیں گے انشاءاللہ اس مقصد میں کامیابی ملے گی۔ سنیے گا درود اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحرمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی العربی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی القرشی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الامی، اللهم صل على محمد سيد المرسلين، اللهم صل على محمد سيد النبيين، اللهم صل على محمد سيد المؤمنين، اللهم صل على محمد سيد المتقين، اللهم صل على محمد سيد الصالحين،
اللهم صل على محمد سيد المصلحين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابطين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المنصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين.
اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المرتلين اللهم صل على محمد سيد المامون اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابحين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد الغاضين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد المتهجدين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين اللهم صل على محمد سيد المتعففين اللهم صل على محمد سيد الحاملين اللهم صل على محمد سيد المتدينين اللهم صل على محمد شفيع المذنبين اللهم صل على محمد سيد المردين اللهم صل على محمد سيد المادحين اللهم صل على محمد سيد الأرفعين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المذربين
اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد المؤملين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد المتورعين. اللهم صل على محمد سيد الأطهرين. اللهم صل على محمد سيد الأكومين. اللهم صل على محمد سيد الأوجبين. اللهم صل على محمد سيد المقومين. اللهم صل على محمد سيد الأشجعين. اللهم صل على محمد سيد الأفضلين. اللهم صل على محمد سيد الأنورين. اللهم صل على محمد سيد المعروفين. اللهم صل على محمد سيد السالكين. اللهم صل على محمد سيد المهادين. اللهم صل على محمد سيد المعاهدين. اللهم صل على محمد سيد الهادين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المرتلين. اللهم صل على محمد سيد المامون. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعظمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأزهرين.
اللهم اسقني على محمد سيد المتصدقين. اللهم اسقني على محمد سيد الموفقين. اللهم اسقني على محمد سيد العافين. اللهم اسقني على محمد سيد المحزونين. اللهم اسقني على محمد سيد المسرورين. اللهم اسقني على محمد سيد المرسلين. اللهم اسقني على محمد سيد المتبتلين. اللهم اسقني على محمد سيد الآمنين. اللهم اسقني على محمد سيد المتواضعين. اللهم اسقني على محمد سيد المتفكرين. اللهم اسقني على محمد سيد المبتولين. اللهم اسقني على محمد سيد المبجلين. اللهم اسقني على محمد سيد الممجدين. اللهم اسقني على محمد سيد المتفاخرين. اللهم اسقني على محمد سيد المتحملين. اللهم اسقني على محمد سيد المتوسمين. اللهم اسقني على محمد سيد المقيمين. اللهم اسقني على محمد سيد القاسمين. اللهم اسقني على محمد سيد المسافرين. اللهم اسقني على محمد سيد المهاجرين. اللهم اسقني على محمد سيد الغافرين. اللهم اسقني على محمد سيد المبرهنين. اللهم اسقني على محمد سيد السابحين. اللهم اسقني على محمد سيد العالمين. اللهم اسقني على محمد سيد القانتين. اللهم اسقني على محمد سيد الموفقين. اللهم اسقني على محمد سيد الغاضين. اللهم اسقني على محمد سيد الرؤوفين. اللهم اسقني على محمد سيد المتهجدين. اللهم اسقني على محمد سيد المستغفرين. اللهم اسقني على محمد سيد المتعففين. اللهم اسقني على محمد سيد الحاملين. اللهم اسقني على محمد سيد المتدينين. اللهم اسقني على محمد شفيع المذنبين. اللهم اسقني على محمد سيد المردين. اللهم اسقني على محمد سيد المادحين. اللهم اسقني على محمد سيد الارفعين. اللهم اسقني على محمد سيد المبشرين. اللهم اسقني على محمد سيد المذنبين. اللهم اسقني على محمد سيد المنذرين. اللهم اسقني على محمد سيد المتدبرين. اللهم اسقني على محمد سيد المنشئين. اللهم اسقني على محمد سيد المخلصين. اللهم اسقني على محمد سيد الذاكرين. اللهم اسقني على محمد سيد الخالصين. اللهم اسقني على محمد سيد الخاشعين. اللهم اسقني على محمد سيد الراجين. اللهم اسقني على محمد سيد المؤملين. اللهم اسقني على محمد سيد الأورعين. اللهم اسقني على محمد سيد الخالصين. اللهم اسقني على محمد سيد المتورعين. اللهم اسقني على محمد سيد الأطهرين. اللهم اسقني على محمد سيد الأكومين. اللهم اسقني على محمد سيد الأوجبين. اللهم اسقني على محمد سيد المقومين. اللهم اسقني على محمد سيد الأشجعين. اللهم اسقني على محمد سيد الأفضلين. اللهم اسقني على محمد سيد الأنورين. اللهم اسقني على محمد سيد المعروفين. اللهم اسقني على محمد سيد السالكين. اللهم اسقني على محمد سيد المهادين. اللهم اسقني على محمد سيد المعاهدين. اللهم اسقني على محمد سيد الهادين.